مرحبا، السلام عليكم. قبل ما نحكي بنصلي على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام. قرب الكاميرا. اليوم راح انزلكم قطعة من نوادر تانجو امريكي. هاي تانجو امريكي، عرض الحباية 15 والطول 15. تانجو امريكي قديمة، شرابة فضة وفواصل فضة. قرب كاميرا، شايفين؟ هاي ثقوبة، هاي ثقوبة، شايفين؟ ثقب رفيع، ثقب عريض. تانجو امريكي، هاي مو مسكي فاتورانا، تانجو امريكي. يعني تفكروها مسكي، ما هي مسكي. شايفين؟ اللهم صل على سيدنا محمد. لوحة فنية، قرب الكاميرا تفرجوا. لوحة فنية تقول. شايفين؟ لوحة فنية. أنا والله أورجيكم العرق. قرب الكاميرا. شايفين؟ يعني ما كتيم، يعني تفكروها كتيم، ما كتيم. شايفين؟ بدخل فيها الضوء. قطعة ما كتيم، شايفين؟ هيك أوضح ببين. شايفين؟ هيك يعني القطعة ما تفكروها إنه كتيم. شايفين العرق؟ القطعة ما كتيم. أنا عارضها ب 300 دولار. اسمها هي تانجو أمريكي، بقولوا لها تانجو أمريكي. شايفين؟ أنا عارضها ب 300 دولار. اللي حابب يقتني هيك مسبحة يتواصل على رقمي اللي موجود تحت بعنوان الفيديو. لهون وصلنا لنهاية الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.